السلام عليكم. اول حاجة بعدا مرحبا بكل شيء اللي حضرتوا هاد ال formation. ان شاء الله اللي تكون تقديم عام حول CI/CD وال DevOps كيفاش كيخدم مع اسامه. المهم اسامه، نعطيك قدم راسك ومن بعد بدا formation ان شاء الله. شكرا بزاف. السلام عليكم، معكم أوعدي أسامة، ingénieur lauréat ديال l'ENSAD أكادير برومو 2015، حاليا tech lead في la Société Générale de Paris et aussi un profil architecte. Donc انا normalement على حسب l'expérience ديالي كنت دزت من Java، donc tout ce qui est Java، DevOps، ودابا في l'architecture. Donc اليوم ال session ديال اليوم ان شاء الله نحاولوا نهضروا شوية على DevOps و واش درتي l'architecture من بعد l'ingénierie كدرتي لها؟ لا، l'architecture في ال domaine ديال l'informatique، حيت en fait باش نشرح لك، كتكون dev، après tech lead، après architecte. Donc على حسب l'expérience و l'expertise. L'architecte هو اللي كيحط l'architecture ديال les logiciels. Donc كتحط واحد ال road map، donc يكون عندك un projet غادي يبدا from scratch، donc كتحط كامل l'architecture ديالو، soit من la partie ديال ال conception، la partie ديال ال design ديال les composants، donc aussi la partie ديال ال déploiement، donc كتحط كلشي. وغير باش نضيف، ملي كنقولوا architecte في ال domaine ديال ال tech كنعنيو حتى اللي كيدير l'architecture ديال les infrastructures اللي كيكونوا في ال cloud، مثلا AWS. كاينين des métiers اللي كيتسموا architecte AWS، يعني هو اللي كيصاوب لك l'infrastructure كاملة ديال ال cloud ديال AWS في ال système ديالك. Alors نحاولوا نهضروا شوية في ال domaine ديال DevOps. و déjà شنو هو DevOps؟ DevOps، كلمة DevOps كتكون من جوج كلمات، من dev ops، حيت normalement حاليا ديما فاش كتقراو هذا كنهضروا juste sur un développeur، ياك؟ نحاول نشوف. Donc كتسمى dev، OK، c'est un développeur. و déjà juste pour نعطيو واحد الثقافة عامه، donc في ال dev كاين dev، كاين اللي كنقول ليه full stack، متفقين؟ حيت حاليا فاش كتخرج كتكون lauréat و كيخصك تخصص شويه، donc soit كتكون واحد développeur ديال ال back-end، OK، ولا كتكون واحد dev ديال ال front، ça marche؟ OK. و après كاين كنقول لك full stack، OK. Donc ال back-end يعني اي حاجة كت communiquer ما بين la base de données و l'application، يعني ال back، يعني شي حاجة اللي souvent كيكونوا les API، donc كيكونوا les API يعني les web services، OK. Donc souvent كيكونوا les API هما اللي كنخدموا في ال back-end. وهاد ال back-end كتقدر نخدموه بزاف ديال les langages، مثلا ال langage ديال كاين langage Java، كاين Java. هاد les langages يعني اللي كيقدر يكون بين ال front ديالكم وال back، يعني و la base de données، يعني كيدير les traitements، كاين les contrôles، كي enregistrer la base de données، كيدير select، كيدير voilà، كيدير les requêtes la base. كيقدر يكون Java، كيكون يقدر يكون .NET، يعني مثلا C#، يقدر يكون مثلا PHP. Donc كاين بزاف ديال langage ديال ال back. ال front راه معروف، ال front tout ce qui est user interface، يعني tout ce qui est بحال يعني فاش كتمشي لل navigateur ديالك عندك واحد l'écran بحال هكا، OK. يعني هذا كيتخدم بسميتو، كيتخدم ب les langages بحال HTML، CSS، OK، JS، JavaScript. Donc JavaScript، quoi d'autre؟ نخدمو oui les frameworks ديال JS اللي معروفين بزاف وكاين فيهم ال besoin هما les Angular، donc كاين Angular. Normalement كان AngularJS هو ال version الاولى ديال Angular، وحاليا واقيلا راه ما نعرف فين وصلوا، كنت خليتو انا في فاقيلا في 13، دابا ما عرفتش، حيت chaque 6 mois كتخرج version. يقدر يكون واقيلا وصلوا دابا ل 20 ولا 21. Donc كاين Angular وكاين React. Donc React حيت دابا على حسب حاليا الاخوان اللي كاينين دابا في هاد ال réunion هادي، على حسب واش نتوما la plupart c'est des étudiants ولا des lauréats ولا des profils expérimentés، على حسب باش نعرف كيفاش ن orienter شويه سميتو شويه هاد ال formation اللي بغيت ندير. OK، حاولوا تكتبوا لي بالزربه باش نشوف étudiants. OK، نشوف واش la plupart c'est des étudiants باش نقدر نفيدكم اكثر. OK، donc la plupart des étudiants. OK، يعني نخدم معكم، نحاول نعطيكم بزاف ديال الثقافه عامه، يعني liaison بين داكشي قرينا في l'école و l'environnement travail. OK. وشي use case في الاخر عافاك، use case في الاخر عافاك. Ok, ça marche. Donc la plupart c'est des étudiants. D'accord. وحاولوا après تخليو لي، ندير واحد نص ساعه ان شاء الله ديال les questions réponses، حاولوا تخليهم باش كلشي يستافد. Ça marche. شكرا. Donc نعاود comme كاينين des étudiants بزاف، donc قلنا بانه كاين développeur، ياك؟ Développeur dev، donc في développeur كيقدر يتخصص في ثلاثه ديال الحاجات، يعني كنقول soit dev back-end ولا dev front ولا dev full stack، ياك؟ Donc dev ديال ال back-end، dev ديال ال back-end اش كيدير؟ كيكون متخصص بزاف soit في Java، soit في C#، soit في PHP، soit في les langages اللي كيهضروا مع la base de données، يعني اللي كيديروا les requêtes la base de données، les contrôles في côté back-end. OK، و souvent كنخدموا ب les API. Les API، اش كنقول les API؟ هما les web services. OK، donc c'est les API REST، بزاف les API REST، حيت كاين SOAP وكاين REST، تكون قريتوهم. C'est voilà, SOAP c'est se base sur l'XML, REST c'est se base sur le protocole HTTP. Ça marche. Après كاين front، ال front، profil front هو اللي ما عندوش، ما عزيزش عليه بزاف الصداع، اللي عزيز عليه côté design و voilà front، يعني tout ce qui est user interface. اش هاد العجب كتبت اسماء؟ Donc ما عرفتش واش c'est بحال السبوره، شنو هاد العجب؟ Donc راني كنشرح، donc اللي حادين واش فاهمين، واش غاديين معايا، فاهمين اش كندير ولا لا؟ اللي ما فاهمش يخلي لي commentaire. Donc باش نكمل، كاين ال profil front. ال profil front كيكون متخصص بزاف شي واحد من دوك les langages HTML، CSS، JavaScript. OK، وبالضبط اللي حاليا في ال marché شكون اللي مطلوب؟ هما les profils Angular و React. Donc هما c'est des frameworks JavaScript، voilà, Angular framework JavaScript و React framework JavaScript، juste que مختلفين في شي حوايج، فهمتي؟ مثلا au niveau ديال les banques ils préfèrent les profils React على les Angular، حيت ال React شويه نقدر نقول لك شويه خفيف. OK، voilà. وكاين ال full stack. ال profil full stack شنو هو؟ هو ال profil اللي كيجمع هاد الجوج هادو، هو ال profil، OK، ال profil اللي كيجمع هذا وكيجمع هذا حتى هو. OK، هذا هو ال profil full stack، يعني كيعرف ال back-end وكيعرف ال front. يعني moi انا je préfère انه تكون des profils full stack. Donc ال profil full stack كما قلنا خاص تعرف ال back وال front، وبين هذا الشيء كامل كيجي ال profil ديال DevOps. كاين واحد ال profil سيدي DevOps، يعني هو نقدر نقول لكم ما كيحمقش راسو بزاف في ال codage وال programmation، هو il s'occupe، attends نجيبو هذا هنا، حاولوا تشوفوا شنو مكتوب في التحت ونحاول نزومي شويه الا كان دابا. Donc هذا مثلا c'est un profil DevOps. OK، هو DevOps، نقدر نقول لكم يعني حتى سميتو حتى ال développeur كيسالي الخدمه ديالو، اش كتسالي الخدمه، اشنو كيعطينا؟ كيعطينا واحد livrable، يعني واحد الحاجه اللي كتليفغا في serveur. OK، واحد كنسميها release، non، نقدر نقول لك livrable لا release. Donc livrable، release، هنا عاد كيجي الدور ديال DevOps. OK، عاد كتجي الخدمه ديال هاد DevOps هذا. Donc قلنا هاد dev هذا كيسالي ال développement ديالو، après كتجي الدور كيعطيني واحد ال release. ال release c'est un livrable، يعني الا كنتو كتخدموا بال Java c'est كيقدر يكون هذا ال release هو Tomcat، يا ربي هو واحد ال jar ولا واحد ال WAR. OK، واحد ال jar ولا ال WAR، donc jar ولا ال WAR. بالنسبة اللي كيخدم بال Java، okay، حتى انا بزاف كنت متخصص في ال Java. وبالنسبة ملي كنت متخصص مثلا في PHP، نفرض PHP، كيكون عندكم واحد dossier كيكون عندك في واحد dossier مثلا فيه les fichiers ديالكم PHP. اش كديروا؟ كتحطوهم واحد ال serveur WAMP server مثلا، كتحطوهم في واحد الريبرتوار، فهمتي، ديال ال web app normalement. انا بقيت عاقل والله واش ال web app ولا كاين واقيلا WWW، شي 10 سنين هذه ما خدمت ب PHP. Donc هنا كيكون الدور ديال DevOps. DevOps كيدير كيشد هذا وكيحطو في ال serveur d'une autre manière، يعني كيشد هذا الشيء اللي حط les releases علينا ال développeur وكيحطو في ال serveur، okay. Mais après DevOps تطور الدور ديالو ولاش كيدير؟ كيقاد لينا واحد ce qu'on appelle une CI/CD، okay. غندير واحد ال pause ديال دقيقة نشوفها les commentaires، واش حتى لهنا مزيان، واش حتى لهنا كلشي واضح، يعني في هاد ال partie اللي شرحت دابا مزيان. Okay، دابا فهمنا شنو نقدر نقولوا الفرق بين dev و DevOps. DevOps بزاف il va interagir avec les serveurs، okay. Donc نهضروا على الدور ديال DevOps. DevOps وشنو هو ال rôle ديالو؟ Okay، فاش كنهضروا على DevOps كنهضروا على CI/CD، okay. Donc حتى هنا CI/CD، الا لاحظتوا انا هاد CI/CD نحاول نزومي شويه. هاد CI/CD قسمتها، درت CI ودرت سي دي، متفقين؟ هاد CI كتعني continuous integration، donc c'est l'intégration continue. هادي كتقسم لجوج حوايج، okay. Donc كاين partie CI، كاين partie CD. غنحاولوا نهضروا على partie CI، après نهضروا على partie CD. ولكن نهضروا على نشرح لكم كيفاش كيكون l'environnement de travail، يعني حيت دابا حاليا نتوما في المدرسه، في l'école، كت سميتو كت كل واحد كيخدم بوحدو la plupart du temps. كيما كتخدم la plupart ما كتخدموش en équipe، فهمتي؟ حيت فاش كتكون en équipe كيكون عندي ال développeur، فهمتي، كيكون عندي dev 1، okay، كيكون dev 2 وكيكون dev 3. نفرض هذه une équipe ديال 3 développeurs، ça marche. هادو غادي يخدموا على واحد ال projet. انا كنحاول نبسط لكم اسهل حاجة باش يكون كلشي مفهوم. Normalement كنقدر سميتو نطلع ال niveau ديال ال formation، ولكن المهم نحاول نبسطها بزاف. Donc عندي هنا واحد ال projet، okay. ال projet، فاش كنهضروا على ال projet فيه ال code source، ياك؟ Code source، نفرض مثلا c'est un code source Java. Donc عندي هنا فيه ال code source، donc كاملين خدامين على هذا ال projet هذا. في l'école ما عرفت على حساب واش قريتو Git ولا لا. على حساب واش قريتو Git، كيدير la gestion des versions. Git، هاد Git هذا واش خدمتو بيه ولا لا؟ لا، ما قريناش، okay. Non، oui، خدمنا به تقريبا، النص خدم به، النص لا. مزيان. Donc okay، نهضر، okay، نحاول نعطي فكرة شنو هي Git و même temps نبسط شوية الامور. Donc عندي حاليا، نفرض دابا نهضروا بحال ما كاينش Git باش نعرفوا الدور ديال Git، okay. كاين عندي ال développeur الاول، ال dev الثاني، ال dev الثالث، okay. هذا اش غادي يدير؟ نفرض مثلا هو اللي بدا ال projet، ça marche. Donc فاش بدا ال projet، okay، سالا واحد ال version، نعتبروا دار واحد ال version الاولى مثلا، قاد شي page مثلا HTML ولا شي حاجه. وال dev الثاني خصو حتى هو يخدم على نفس ال projet، متفقين؟ Donc اش كيدير؟ اش كيقول له هذا ال dev الاول؟ كيقول ليه عطيني الخدمة ديالك، okay. Donc اش كدير؟ كتحطو، كيصيفط عليك في ال Gmail ولا كتبارطاجيوها في USB، une clé USB، وكتريكوبيري داك ال projet، متفقين؟ ياك؟ كتريكوبيري ال projet، كتسالي الخدمه ديالك. ولكن دابا الاشكال هو انه كاين واحد ال développeur الثالث حتى هو. هذاك ال développeur الثالث على حساب فين بدا هو الخدمه، واش بدا الخدمة ملي بدا هاد ال développeur الاول ولا حتى سالا ال développeur الثاني عاد بدا الخدمه، okay. يقدر نقولوا الا سالا هذا الخدمة عاد بدا ال développeur الثاني، وسالا الخدمة عاد بدا ال développeur الثالث، نقدروا نقولوا راه okay، راه نقدر نطيحوا في اقل مشاكل. ولكن المشاكل اللي كيكونوا هو ملي هاد ال développeur الاول وال développeur الثالث بداو الخدمة في نفس الوقت، okay. يعني فاش بداو الخدمه، okay، هذا قاد شي حاجة و déjà خاص تكونوا متفقين كل واحد شي يدير. واحد واش غادي يمشي، رجعت لهنا، واش يخدم على partie back-end والاخر على ال front، ولا واش بجوج خدامين في ال back-end وواحد خدام على ال front؟ متفقين. Donc ديما فاش كنكونوا en équipe كنتفقوا، okay، كنتفقوا على les tâches. انت تخدم على هادي هادي. الا كنا بجوج هذا وهذا غادي يخدموا في ال back، خاص نتفقوا شنو هما les fonctionnalités اللي تخدم عليهم. مثلا واحد غادي يتكلف ب l'authentification، يعني مثلا فاش غنمشي نتكونيكتا l'application ديالي خصني نحط l'utilisateur mot de passe، okay. Pardon. Donc عندي هذا وهذا، نفرض خدامين في ال back وهذا خدام في ال front، okay. دابا هذا وهذا، الا هذا سال الخدمة ديالو وهذا مازال ما سالش الخدمة ديالو، اش خصكم ديروا؟ خصكم تميرجيو، يعني خصك هذاك خاص تريكوبيري هذاك الشيء اللي دار هذا وتقلب فين حطهم باش يكون عندكم واحد في الاخر واحد ال version ديال ال projet ديالكم اللي غادي تصيفطوه لل prof ولا غادي تليفريوه، okay. نقدر نقولوا هذه version finale. Mais بعض المرات كتكونوا تقدر ما خدمتوا في نفس الحاجة تقريبا، خدمتوا في نفس la classe، في نفس les fichiers، وبالتالي كيكون عندكم بزاف ديال الوقت باش تريغليو هاد المشاكل هادو، فهمتي؟ حيت après خصكم كما قلت لكم داكشي اللي قاد هذا وهذا خصو يتميرجا. اشنو هو تميرجا؟ هو داك الكود كامل يتجمع، okay، merge. Mais toujours ال protocole communication ديالكم شنو هو؟ هو ديما كتبارطاجيو في via Gmail ولا via كما قلت لكم USB. Donc هنا فين جا Git؟ كاين باش ديما باش كنهضروا على Git، كاين Git و GitHub، okay، faut différencier. Alors كاين Git، هاد Git هو اللي جا باش يحل هاد المشاكل هادو، هاد المشاكل كاع اللي كاينين هنا. قال لك اسيدي Git انا غادي نحل لكم هاد المشاكل هادو، okay. اش كنديروا؟ هاد ال projet اللي حاليا كاين عند شي واحد فيكم في ال USB ولا في ال Gmail ولا في ال Drive ولا هذا، اش كدير؟ كتحطوه في GitHub، okay. GitHub كيف قلتو واحد ال serveur اللي فيه les codes sources، وهو c'est un open source، يعني اي واحد يقدر يمشي ل GitHub ويكري ال projet ديالو حاليا. Donc حاليا الا مشيتو مثلا GitHub، يعني الا بديتو تخدموا en équipe، كل واحد يقدر تمشيو دابا نتوما، okay، هاد تمشيو واحد فيكم يكري ال projet ديالو في GitHub وغادي يصيفط ال lien ديالو، okay. Donc حاليا اش كنديرو؟ كنحط ال projet ديالنا في GitHub وكنخدموا عليه، c'est bon. Donc هنا on a réglé un problème déjà ديال ال projet، انه بقات يمشي ما بين les Gmail و les USB، ça marche. Donc ال projet ولا في GitHub. Après خصكم كيفاش تكومونيكيو مع هذا ال projet هذا. La façon de communication كاينه واحد la façon هي via Git، هي بحال قلتو la partie client، بحال قلتي هذا هو ال serveur، هذا هو ال client، okay. Donc هاد Git هذا كتمشي كتانستاليه، تقدر تمشي Git download كتقدر تانستاليه. فاش كتانستاليه كتطلع لكم بحال هذا Git Bash. Donc c'est un بحال داك ال DOS، ولكن خصكم تخدموا ب les commandes ديال Git. عنده les commandes ديالو، مثلا clone، مثلا pull، okay، مثلا push، git status، status، كتشوف status ديال ال projet، okay. Donc اش كدير؟ Donc اش كنديرو هنا دابا؟ كان après كنخدمو بهاديك اللي قلنا باش اشنو باش مثلا هاد ال dev هذا اش غادي يدير؟ غادي push، اش يدير؟ اش يدير؟ خصو يبوشي، يعني يصيفط، يعني il va pusher هذاك le code source ديالو، داكشي اللي modifié خص يبوشيه لل serveur، okay، يبوشيه ل GitHub. Donc نعاود نجاوب هاد ثلاثة ديال les développeurs هادو باش نشوف كيفاش كيخدم. عرفتوا علاش؟ حيت كنحاول نشرح لكم مزيان هاد Git مع GitHub، حيت هما la base ديال كلشي، يعني حيت كنخدموا en équipe في les projets، يعني soit كنتي développeur ولا étudiant ولا DevOps، خاصك تميتريزي Git مع GitHub. Donc قلنا انه هاد dev دابا ال projet ديالي فين كاين؟ كاين في GitHub، ça marche. Donc كريت واحد ال repo. Donc après دابا هذا اول حاجة كنديرو هو git clone، okay، il faut cloner، يعني غادي ريكوبيري ال projet، okay، غادي cloner. وهذا اش يدير؟ كلشي غادي نفرض نخدمو en parallèle, ça marche. Donc عندنا واحد ال projet from scratch غادي يبدا، درنا ال conception ديالو. اش غادي نديرو؟ غادي نكلونيو. OK, clone اش يدير؟ غادي يشد ال projet اللي عندكم في GitHub، يحطو لكم في ال local. OK, غتخدموا في ال local. Donc هذا récupéra هاد ال version. نفرض انه انطلقنا من نفس ال version, c'est bon. يعني نفرض ال version V0, ça marche. هذا récupéra لي V0، هذا V0, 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 ça marche. هذا عطينا واحد الخدمه، عطينا واحد ال travail اللي هيدير واحد داك ال travail يخدموا على ce qu'on appelle une branche. واحد القضية مهمة هو انه فاش كل واحد في هاد les devs كيكري واحد la branche ديالو, ça marche. Donc كتسمى branche. OK, واحد la branche ديالو. شنو هي la branche؟ تقدروا تقولوا هو يعني كتخدموا isolé, d'une manière isolée. يعني انا غادي نخدم، انا récupérer هذا الكود ونخدم d'une manière isolée. يعني الا بدلت شي حاجة غادي نبدلها غير عندي وفي هاد ال branche ديالي, ça marche. يعني هاد ال branche ديالي كتكون عندي مثلا في ال local و après هتكون عندي في ال serveur. نفرض مثلا feature/authentification, ça marche. Donc هنا هذا السيد هذا علاش سميت انا feature؟ Déjà, le nommage, c'est intéressant parce que عندي واحد ال fonctionnalité features، كنخدمو une fonctionnalité جديده. هذا مثلا يتكلف ليا ب l'authentification, ça marche. Donc عطيتو هاد الخدمة هادي، قلت ليه خدمها في la branche ديال سميها branche feature/authentification. وهذا هاد السيد، هاد ال dev الثاني، غادي يتكلف ليا مثلا feature مثلا login, ça marche. وهذا مثلا هذا ال feature ديالو هو مثلا storing database، مثلا store، فهمتي، مثلا store DB مثلا، غادي يتكلف مثلا ب la base de données, ça marche. Donc هنا خدامي، هذا récupéra، هذا خدام في la branche ديالو. Après اشنو هذا؟ كيشد كيديفلوبي، كيزيد واحد ال fonctionnalité، زاد الكود ديالو، code source. اش كيدير؟ خصو يكون visible عند les autres développeurs، وباش يكون visible خصو يصيفطو يرجعو لل serveur. OK, donc غادي يدير، اشنو يدير؟ غادي يدير واحد push. OK, باش ندور هادي هنا. OK, ما شفتو معايا هادي، هيدير واحد ال push, ça marche. فاش كيدير push شنو كيطرا؟ هاد la branche اللي ولات عنده feature، اللي كانت عنده في ال local، كتولي في ال serveur, c'est bon. كتولي عندنا في GitHub, ça marche. Donc هاد ال branche كتولي هنا, c'est bon. OK, donc هاد ال branche هادي ولات في ال serveur. يقدر شي واحد بغى يخدم على la même branche، يعني بغى يزيد شي حاجة في l'authentification. اش كيدير؟ كيدير pull، فهمتي؟ غادي يدير pull, git pull، غادي récupérer هاد ال branche هادي، غتجي عنده ال local, ça marche. هادي هاد ال dev الثاني بغى يخدم على ديك ال branche، محتاج داكشي في l'authentification، غيدير واحد ال pull, ça marche. و comme ça اش كيدير؟ كيخدم يعني دار la mise à jour. ماشي غادي يجلس حتى يسالي ال développement ديالو ويلقى ال développeur الاول هرب عليه في الكود ولا عنده مشاكل في الكود. يعني هاد ال dev هذا فاش سالا الخدمة ديالو خاص يعلم l'équipe، يقول لهم: الدراري، راه سيدي راه ساليت الخدمة ديالي، ريكوبيريو ال projet. Donc اش كيديروا هما؟ كيديروا واحد ال pull، كيديروا واحد la commande كتمشي من Git حتى ل GitHub، كيريكوبيري داك ال code source، كيولي عنده في ال branche ديالو، ال branche login, ça marche. هذا الا سالا عاوتاني الخدمة ديالو، اش خاص يدير؟ خاص يدير واحد ال push، غادي يصيفط ال code source ديالو، غادي يمشي ل GitHub. OK, والاخر غادي يدير حتى واحد ال pull، غيريكوبيري. OK, غيريكوبيري، يدير عاوتاني واحد ال pull, ça marche. و comme ça يعني كل واحد عنده la dernière version ديال الاخر، يعني بلا ما يكون مشكل. كنخدموا d'une manière isolée، كل واحد خدام على la branche ديالو، ولكن تقدر هاد la branche هادي récupérer la mise à jour ديال هاد الاخراني. هذا يدير غير git pull و c'est bon. وهاد Git هو كيميرجي، هو d'une manière automatique كيشد ال code source اللي كان هنا كيحطو في هاد ال projet اللي ولا عنده هنا، يعني كاين في هاد ال branche هادي. واش حتى لهنا مزيان؟ عطونا les commentaires ديالكم، واش حتى لهنا واضح مزيان؟ ما يمرجيش في ال GitHub ولا في ال local. هو داك هو dans tous les cas هاد les branches هادو. OK، حيت دابا هاد انا كنحاول نعطيكم فكرة عامة déjà اللي عطيتكم دابا، ونحاولوا نهضروا على les branches، حيت la gestion des branches elle est très importante. عرفتي علاش؟ حيت دابا هاد ال feature اش خصهم يداروا؟ خصهم يتميرجاو في واحد ال branche هي des branche develop، ça marche؟ دابا feature هو فاش كتكون une fonctionnalité جديده، ça marche؟ Donc develop، après كاينه branche master، souvent master هي كتمشي لل prod. كنهضر لكم، غنحاول نشرح لكم كيفاش كنخدموا حنا في الخدمه، كيف l'environnement travail. Donc كاين des branches كيتسموا hotfix، mais en parallèle فاش كنهضروا على هاد les branches كنهضروا حتى على les environnements، حيت دابا في l'espace ديال ال travail اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا les environnements، كيكون واحد l'environnement ديال ال développement، OK، واحد l'environnement ديال كنسميوه soit recette، OK، كيخدموا فيه les business analysts، يعني les BA avec، يعني هما les testeurs، OK، les testeurs. وهذا كيخدموا فيه les devs. انا دابا نجي لكم hotfix، OK. دابا هذا كيخدموا فيه les développeurs. OK، عندي واحد l'environnement ديال كنسميوه homologation. 9 heures. Homologation. كاين واحد l'environnement prod، تقدر تقول هاد homol هو iso prod، OK. Donc حنا دابا فاش كنخدموا على les branches ديالنا، كلشي سالا، c'est bon، اش كنديرو؟ خصنا نمارجيو، OK، خصنا نمارجيو. كدار واحد ال pull request، ça marche؟ Donc هاد développeur، هاد dev هذا سالا الخدمة ديالو، OK، سالا la branche ديالو اللي هي feature، c'est bon. اش خاص يدير؟ خصو au niveau ديال GitHub خصو يميرجي لينا هذاك ال code source ديالو في واحد la branche اللي كنتبازاو عليها هي develop، OK. هاد ال branche هادي، OK، هاد la branche هي اللي commune، هي اللي كنتبازاو عليها، هي اللي commune بين كاع les développeurs، ça marche؟ Donc اش غادي يدير هاد السيد هذا؟ خصو يدير واحد كنسميوها la PR، OK. La PR هي واحد la pull request، OK. Pull request كدير ال dev وكطيح عند tech lead. Donc فاش سالا هاد ال dev غادي طيح مثلا طيح عندي انا ال tech lead ديال ال projet، غطيح عندي وانا غادي نفيريفي داك ال code source ديالو، هذاك الشيء اللي زاد واش هو هذاك. الا كان عندي شي مشكل، الا كان عنده شي مشكل، راه كنكتب ليه commentaire وكنروجتي هاد ال pull request، يعني هذاك ال code source ديالو ما غاديش يدخل مع develop، مع حيت develop خاصها ديما تبقى une branche propre، يعني خاصها ديما تبقى نقيه، ما يكونش فيها حتى مشكل، OK. حيت هاد ال branche الا ال dev هذا دار ليها واحد ال régression غادي يخسر ليا كاع ال projet ديالي، يعني غادي ال projet ديالي غادي يطيحوا فيه les bugs، ça marche؟ حيت هاد les environnements اللي لونت هنا خصهم يكونوا propres، يعني pull request ولا merge request، OK. En fait دابا ال pull request هي كتكون قبل ال merge، c'est bon. Donc هاد السيد دابا ال dev فاش سالا ليا ال pull request، دار واحد ال pull request، ça marche؟ OK. فاش كتكون هاد ال pull request كطيح عندنا في GitHub. هنا مثلا مشينا GitHub، مثلا شي واحد من هاد les projets، مثلا اي projet دخلت ليه، كاين هنا واحد الفوق تبان لكم واحد ال pull request. Donc هاد ال pull request، OK، هنا ال pull request كطيح عندي مثلا هنا. اش كيقول لي هنا؟ كيقول لي اودي راه هاد ال développeur هذا بغى يميرجي داك la branche ديالو feature authentification في la branche develop. كطيح عندي، الا فاليديت راه كيتميرجا مع la branche develop. اشنو كيتميرجا؟ يعني هذا ديالو، هذا ال code source ديالو ولا عندي في la branche develop، OK. Donc الفرق بين ال pull request وال merge هو ال pull request كيدار قبل ال merge، c'est bon؟ حيت هاد ال pull request الا تفاليدات، si oui، فهمتي، كاين واحد la condition، الا تفاليدات، الا v، فهمتي، الا كانت égal v راه غادي يدير ال merge، ça marche؟ غادي نميرجي هذاك ال code source ديالو في la branche develop. الا ما تفاليداتش، sinon ما راه ما غاديش تميرجا، يعني باقي غادي نقول لها دير عندك شي مشكل في ال qualité de code ولا كاين شي حاجة ماشي هي هذيك في الكود ديالك نسيتيها. Donc هو كيترجع عنده ال pull request، كيعاود يبدل ال code source ديالو، كيصيفط ال pull request. الا بان ليا كلشي مزيان كنميرجي في develop، c'est bon. Après هاد develop هادي فاش كتكون شنو نقولوا، فاش كتكون تبان ليا كلشي مزيان وكاينه derrière une CI/CD اللي خصها تلونسا، نهضروا عليها في واحد شويه، كيشد هاد ال branche هادي كيدير ليها واحد ال build، OK، واحد ال build test، OK. Après كاين واحد ال qualité de code ديال Sonar. Sonar, OK. وعاد كاين déploiement, OK. Donc الا هاد ال branche كانت مزيانه راه غتمشي في واحد ال pipeline، غتمشي من ال build لل test لل Sonar لل déploiement وغادي تحط ليها في ال serveur, OK. فاش كنهضروا على develop كنهضروا على ال release ديال develop، يعني شنو نقولوا، يعني هاد develop c'est un code source, mais ce qui va être déployé, c'est la release، يعني داك ال build. هاد ال build هذا كي générer لي واحد livrable اللي هو كيتحط ليها في ال serveur, c'est bon. Donc هاد branche كتخدم بين هنا وهنا، هنا كتكون develop, c'est bon. هنا après هاد الجوج هادو، هاد ال homol وال prod، les branches اللي كيتخدموا فيه هما ال master, c'est bon. ال master كيكون هنا وال master كيكون هنا, c'est bon. كيتخدموا بين هنا وهنا كيكون branche master، وبين هنا وهنا كتكون branche master. Les branches feature و les autres كيتخدموا في ال dev, l'environnement ديال ال dev، حيت هذا serveur وهذا serveur وهذا serveur وهذا serveur, c'est bon. هاد ال prod هي ال prod اللي كاينه la version déployée en ligne، بحال une application bancaire كاينه en ligne. Donc خاصها دوز plusieurs étapes عاد كتحط في ال prod, c'est bon، باش ما يدارش لينا واحد ال régression, c'est bon. Donc après كاين واحد ال branche كتسمى ال hotfix. فاش كنسمعوا hotfix يعني كان شي bug وكان عندنا خص مثلا اسيدي livrينا كلشي داز مزيان، كلشي داز مزيان، مشاو واحد النهار في ال prod شي واحد لقى شي bug، شي حاجه ما خداماش مزيان. اش كيدار؟ كتمشي تكري واحد ال branche hotfix, OK. هاد ال hotfix غادي تمشي غات récupérer la branche master. Alors غادي récupérer هاد la branche master هادي، غادي تخدم دوك زعما غادي تريكلا هذاك ال bug اللي دار، وخصو ي pusher. C'est une propre procédure، خصها تبوشا، خصها ال pull request valida. Une fois تفاليدات غادي خصها تمارجا في شنو؟ هاد ال hotfix خصها تمارجا في develop و même temps تمارجا في ماستر، ولكن خصها تمشي en urgence، تمشي طلع direct لل prod، يعني دوز منها bien sûr من ال recette, l'homol, ال prod, OK. هذا هو الدور ديال ال hotfix، يعني في حالة ما كان شي bug في ال code, c'est bon. Après دابا نقدر ندوزو ال vrai travail ديال DevOps. واش حتى لهنا مزيان؟ واش حتى لهنا واضح؟ باش الا ما كانش شي حاجه واضحه نوضحها دابا قبل ما ندوز لحاجه اخرى. OK, Jenkins غنهضر عليه واحد شويه. ناضي كنادي، واخا سي يوسف, c'est bon. Donc الا كان كلشي واضح غادي ندوز نهضروا على le vrai travail ديال DevOps. OK، ما فهمتيش ال prod. OK، ال prod هي ال production، يعني بحال قلتي l'application كنحطها en ligne. هاد les autres environnements, c'est pas يعني ماشي ما محطوطاش en ligne، محطوطه juste en interne، يعني بيناتنا، فهمتوا؟ Donc ال prod هو شي حاجه اللي visible يعني في الانترنت. بالنسبه لفاطمه، حيت فاطمه هي qui posait la question: c'est quoi ال prod؟ C'est bon فاطمه، واضح؟ واش كاين record des problèmes de connexion؟ Je pense ميلود كي recordé. ان شاء الله راه غادي تكون version في هنا، تكون في يوتيوب. واش chaque personne خاصها تكري sa propre branche؟ Oui, chaque personne doit créer sa propre branche. حتى هذا جواب زوين ديال سي سعيد. La prod هي la version اللي كيخدم بها ال client، يعني version اللي en ligne، كاينه en ligne، كلشي كيشوفها، يعني produit final. مزيان، OK. دابا ندوزو ال vrai travail ديال CI/CD. OK, CI/CD. Alors عندي واحد développeur DevOps. DevOps اول حاجه غادي يدير bien sûr خاصو يريغلي، يدير هادشي كلشي اللي هضرنا عليه. هادشي كلشي خاصو يديرو d'une manière automatisée, OK. يعني ماشي انا غادي نمشي ن build ديال ال projet ديالي ونشد داك ال release، داك livrable، نحطو في ال serveur ونمشي ن démarrer هذاك ال Tomcat ديالي ولا ن démarrer serveur ونقول لهم راه c'est bon. راه يعني خاص il faut éviter les étapes manuelles, c'est bon. هذا هو الدور ديال DevOps، يعني اي حاجه manuelle ما بغيناش نشوفوها، اي حاجه كنقادها بيدي نمشي نحط نحط نحط، non, OK. يعني il faut automatiser, OK. Donc الدور ديال DevOps اشنو هو الدور ديالو؟ Automatiser le process. Donc فاش كنهضروا على l'automatisation. كاينه واحد الحاجه، donc كيفاش غادي اوتوماتيزيو؟ كاينين des solutions اللي معروفين بحال Jenkins. Donc هذا هو Jenkins، c'est un outil ديال l'automatisation، OK. هاد جينكينز كيفاش كدير واحد l'automatisation؟ كديرهم بواحد ce qu'on appelle واحد ال pipeline. ال workflow كتكون مخدوم بواحد ال langage سميتو Groovy، كيتخدم ب Groovy. Donc Jenkins هو l'outil ديال l'automatisation ديالنا، كيكون متكون une pipeline، فهمتي؟ Pipeline فيه c'est comme un workflow. يعني شنو workflow؟ يعني عندك واحد ال premier process، الي عندي deuxième process، troisième، quatrième، وبينهم كاين واحد l'enchaînement. هادشي علاش سميتو workflow، يعني كاين واحد l'enchaînement، ça marche؟ OK، donc هاد l'enchaînement كيتقاد بواحد langage سميتو Groovy، ça marche؟ و donc chaque شتو هاد 1 2 3، c'est une step، OK، هي واحد c'est une واحد step، يعني واحد l'étape، ça marche؟ Donc ما بين هادو كاينين les steps اللي هما خاصين ب la partie CI، وكاينين les steps اللي هما خاصين ب la partie CD، OK، CI وهنا سي دي. نعاودو نشرحو شنو يقدر يكون في هاد ال un. شكون يقدر يقول لي شنو يكون في ال un؟ اول حاجه كنديروها، donc الجواب هو checkout، ça marche؟ Checkout نقدر نقولوا هو checkout، يعني checkout هو ال clone، واخا كاين واحد différence بيناتهم، المهم ولكن في niveau ديال جينكينز كنسميوه checkout. Donc checkout، اشنو هو checkout؟ اش خاص يدير هاد l'outil d'automatisation؟ نحاول كاع نشد هاد les steps ونحاول نديرهم في هنا، نحاول نديرهم بواحد الطريقه اللي هي عندي checkout، OK. هي اول حاجه كيدير هاد l'outil d'automatisation، حيت ما تنساوش اش هي la base ديالنا. La base ديالنا هو ال projet اللي كاين عندي في GitHub، c'est bon؟ GitHub هنا كاين ال projet ديالي، ياك؟ حيت كنهضروا هنا ديما غير يعني كنهضروا غير على ال projet اللي كاين عندي في GitHub، هادشي اللي كيهمني، حيت les branches اللي هضرنا عليهم وكلشي علاش؟ على وديت ال projet يكون عندي à jour، OK، ça marche؟ Donc هنا كيدير واحد checkout، ça marche؟ هنا مثلا ولكن هاد checkout على حساب، حيت باش نشرح لكم، كاينه واحد ال pipeline. ال pipeline تقريبا تقولوا ça dépend les environnements، يعني على حسب استراتيجي. دابا نشرح لكم، حيت دابا l'intégration continue خاص تعرفوا شنو هو الدور ديالها. شنو هو الدور ديالها؟ حيت كيفاش تفهموا الدور ديالها خاص تفهموا المشكل اللي يقدر يكون، OK. كاين عندي، نرجع لكم ديما حيت كنخدموا en équipe، كاين عندي ال développeur الاول، ال développeur الثاني والثالث، ياك؟ نفرض ان هاد développeur دار الخدمه مزيانه، OK، سالا ليا داكشي، كلشي داز مزيان، هو متاكد من الخدمه ديالو، ولكن هاد dev الثاني فاش بوشي عليه الخدمه ديالو نسى واحد الحاجه، OK. داك ال git flow نخليه شويه avancé عماد على وديت الاخوان اللي معنا في سميتو. Donc سميتو نهضر على ال dev، نعاود نهضر لكم، نشرح لكم من الاول. كاين عندي ال développeur الاول بوشا الكود ديالو، مشى مزيان، OK. ال développeur الثاني فاش داك ال code source ديالو نسى فيه واحد ال partie، وفاش نسى ال partie هرس ليا ال projet، بحال دار واحد ال régression، بحال نفرض ديكلار واحد ال variable وداك ال variable باش نسى ما ديكلاراش في واحد ال partie الثانيه، فهمتوا؟ Donc هنا تهرس لي ال projet، يعني ال build، يعني داك ال compilation ما غاديش تخدم، c'est bon. هذا كومبيلا الكود ديالو مشى مزيان، هذا فاش دار الكود ديالو ما نسى داك القضيه، وبالتالي بوشا الكود، بوشاه، مشى لل GitHub. نفرض تمارجا، هنا ديما كنهضروا انه مازال ما خدمناش ب CI/CD، ما خدمناش بال pipeline Jenkins. فاش بوشا ليا الكود ديالو هرس ليا ال projet، ça marche؟ وهاد dev 3 فاش ريكوبيرا ال projet ديال هذا عند بالو راه هذا كلشي راه زعما راه هاد ال version ديال develop، ال version يعني ال branche develop راها مزيانه، ولكن هاد ال développeur ثاني خسر ليا ال projet، خسر ليا ديك ال branche develop، فهمتي؟ وبالتالي هنا كيطرا واحد المشكل، كيطراو les régressions. اش هما les régressions؟ Les régressions هما les problèmes اللي كيكونوا بعد يعني ديال شي fonctionnalité اللي كانت خدامه وما بقاتش خدامه، متفقين؟ C'est bon. وبالتالي باش حنا ن éviter يو هاد المشاكل هادو، باش ن éviter يهم، اش ولينا كنديرو؟ يعني à chaque push، يعني chaque push، اي واحد push ال code ديالو يمشي يمشي يمشي، غادي يمشي يطلع ل GitHub، كيت lança ليا ال pipeline ديالي d'une manière automatique، OK. Donc هذا c'est un lancement automatique، c'est bon، lancement automatique ديال la chaîne ديال ال contrôle، هي اللي دير كلشي. Donc à chaque push، donc alors نعتبروا هنا Jenkins، OK، نعتبروا Jenkins، OK. Donc à chaque push، نرجعوا لكم ال dev هنا، هنا ال dev، هاد ال dev هذا غادي push ي ال code ديالو، دار ال push، ياك؟ هنا مازال ما merge اتش، دار غير ال push ال branche ديالو، push ال branche ديالو ل Git. هاد جينكينز اش كيدير؟ C'est un listener، c'est un écouteur، يعني غادي يسمع ليا شنو طاري تما. كيتسمى واحد ال webhook، OK. C'est une fonctionnalité اللي كتكون في جينكينز وكتخليك انك تسمع اي événement كاين في au niveau de GitHub. C'est ça، c'est ال webhook، c'est ça. Donc فاش في هذا ال webhook هذا اش كيدير؟ Donc il va écouter هاد tout ce que passe au niveau ديال GitHub وغادي lancer ليا ال pipeline ديالي، c'est bon. Donc au niveau ديال les étapes، هذا هو numéro 1، ça marche. Donc باش نحطهم، OK، نصغر هادي، OK، 1، هادي هي 1، OK، 1 ت lanç ات لي 1، OK. Push هذا ديالو 2، c'est quoi 2؟ شنو يكون عندي 2 هنا؟ يكون هاد ال partie هادي، c'est bon، 2، OK. Donc هذا يت lança لي هاد ال webhook، غادي vérifier comme quoi oui كان un changement ديال ال code au niveau de la branche. Donc سير اسيدي lancer ليا ال pipeline ديالي، c'est bon. Donc هنا 3، c'est bon. Une fois كيت lança ال pipeline، كيدا les étapes اللي كيكونوا في ال pipeline في ال CI. Donc كاينه ال partie الاولى هي checkout، ال clone. اشنو هي ال partie الثانيه اللي كديروا نتوما normalement كديروها؟ هي ال compilation، c'est ça، OK. Donc ال compilation هو ال build، OK، mais حنا كنسميوها ال build، OK. يعني كي compiler ال projet ديالك واش مزيان. الا كان ال projet ديالك ماشي هو هذاك، حيت باش تفهموا ال système ديال ال workflow، ال workflow انه كاين هاد les steps هادو 1 2 3 et cetera، ils sont enchaînés، c'est un workflow. ولكن ما غاديش ندوز لهاد l'étape 3 الا كانت ال build success، يعني الا كانت مزيانه، c'est bon. الا كانت هادي مزيانه غادي يدوز، الا كانت هادي ما مزياناش، هاد 3 ما غاديش نوصلوها. متفقين؟ واضح ياك؟ Donc هذا هو الدور ديال ال pipeline. يعني une fois هاد ال CI كيت lança، كيمشي كي récupérer هذيك la branche ديالو. مثلا هاد développeur خدام في واحد la branche، ناخذ هاد ال branche هادي، قلنا هاد ال branche ديال ال développeur الاول هي ال feature ديال l'authentification، ياك؟ هي هادي. Donc نرجعوا لهنا، c'est bon. هاد ال branche هادي، حنا ديما هاد ال branche كت lança ال pipeline ديالها، اي push، هذا push ليا هاد ال branche، مشى تاك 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 ت clona ات. يعني اشنو clona؟ يعني Jenkins récupérer هاد ال branche، ولات عند Jenkins، c'est bon، récupéra ها في ال serveur ديالو، OK. غادي يدير على واحد ال compilation، واحد ال build، OK. الا دازت مزيان راه غادي تمشي ل step 3. Step 3 غالبا اش كنديرو؟ كنديرو فيه ال test، les tests unitaires، OK. كاين les tests unitaires وكاين les tests، donc كاين les tests unitaires و les tests d'intégration، ça marche، c'est ça. Donc كاين les tests unitaires، tests d'intégration. Après الا داز مزيان عاد كن lancer يو ال partie ديال ال qualité، donc كدار ب Sonar، OK. Donc partie Sonar، en fait كاين جوج حاجات، كاين واحد ال qualité وكاين واحد السونار كنقول ليه ال gate، فهمتي؟ ال gate، OK. حيت هذا نشرحوا شنو الفرق بين هاد الجوج. حنا دابا باقيين عاد après غادي ن pusher هذا ال release ديالي، après ت pusha لواحد ال repo. Donc هنا واحد ما نقدرش نقول déploiement mais ال release، نقدر نقول release، OK. Donc دازت هادي مزيان غادي نمشيو لل build. الا ما دازش ال build مزيان، هادو ما غاديش يوصلونا، OK. Donc هذا ما دازش مزيان، اش كيدير هاد جينكينز؟ كيعلم l'équipe كامله، كيقول لهم اودي راه هاد السيد هذا، هاد ال branche ديالو راه ماشي هي هذيك، OK. Donc كطيح واحد notification عند l'équipe، وبالتالي كنعرفوا بان هاد ال branche هادي راه فيها شي مشكل. هو ال développeur هذا كيمشي كيقاد المشكل اللي كاين فيها. C'est bon. كيمشي كيبوشي الكود ديالو كيكوريجيه داز مزيان. OK, نفرض داز مزيان. OK, فاش كيدوز مزيان كيمشي les tests unitaires. Soit كيصيفط les emails, soit notification على حسب شنو كونفيغوريتي ليه. Donc au niveau ديال les tests كاين les tests unitaires و les tests d'intégration. Ça marche. مثلا اللي كيخدم مثلا على حسب بالنسبه les tests unitaires كاين des frameworks ديال les tests unitaires حيت واحد الحاجه مهمه هو انه فاش كون كديفلوبي وبقى ديما اجوتيو les tests unitaires. عرفتي علاش؟ حيت الا ما درتوش les tests unitaires غادي يكون واحد المشكل من بعد حيت في الاول تقول اودي راه كيدير الوقت وكذا وكذا ولكن الا ما درتش les tests unitaires غادي يكونوا les régressions. يعني نفرض هاد ال dev هذا الاولاني مشى ما دارش les tests unitaires. OK, testa داكشي ديالو مزيان كلشي غادي مزيان. Ça marche. وما كتبش les tests unitaires. شوف شنو يطرا الا جا ال développeur الثاني. واخا نرجع لل développeur الاول قاد كلشي هو هذاك فاليداو ليه ال métier هما الناس اللي غادي تيستيو فاليداو ليه ال fonctionnalité ديالو. OK, فاليدات مزيان. واخا انا عماد واحد شويه نهضر على TDD فهمتي, c'est une stratégie. Donc تفاليدات ليه سميتو تفاليدات ليه ال fonctionnalité ديالو. جا ال développeur الثاني مشى قاس le même code خصو يبدل شي حاجه في داك الكود وقاس داك الكود واش دار واحد ال régression. يعني داكشي اللي ولا ديال اللي كان خدام ديال ال développeur الاول ما بقاش خدام ولا ديال ال développeur الثاني هو اللي خدام. فهمتوا؟ هنا كيطرا مشكل. ولكن كون كان هاد ال développeur الاول قاد les tests unitaires مزيان فاش هذا يلونسي ال pipeline غادي يبان غادي يدوز مزيان ماشي. ولكن الا جاب الله هاد ال développeur الثاني قاس شي حاجه في الكود ديال ال développeur الاول هاد ال test ما غاديش يدوز مزيان غادي يكون غوج وفاش ما يكونش مزيان ما غاديش يكمل ال traitement. C'est bon. واش بعدا حتى لهنا مزيان؟ هو test dépendant على حسب ولكن c'est préférable الواحد يدير les tests unitaires. C'est نقدر un jour ديال les tests unitaires و c'est bon. واش حتى لهنا مزيان باش نكمل؟ OK, parfait. Donc نكملوا فاش كيدوزو les tests unitaires مزيان. Bon, alors les tests unitaires, en fait كيكون واحد بزاف ديال les tests كيكون حتى tests unitaires, tests d'intégration وكيكونوا حتى les tests كنسميوهم ديال les tests de charge ولا stress test كان خصنا نسميوهم stress test. OK, هاد les stress test مثلا كيداروا ب des solutions بحال JMeter و les tests unitaires مثلا كنتو كتخدموا ب Java كيداروا مثلا ب JUnit. OK, au niveau des tests d'intégration كنخدموا ب Cucumber. OK, c'est هادو des frameworks à maîtriser الا بغيتو Cucumber. OK, هادو tests d'intégration. الفرق بين les tests unitaires و les tests d'intégration شنو هو؟ Les tests unitaires, c'est que ils sont liés à la fonctionnalité ديالك يعني ديال ال code source ديالك قديتي شي حاجه واحد la fonctionnalité واش خدامه. OK, مثلا واحد ال méthode كتيست هذيك ال méthode كتيست شنو خاصك شنو بغيتي comme retour و voilà كتيستي كتعطيها les inputs ديالك وكتيستي ال retour ديالها. ولكن les tests d'intégration كنتيستي la globalité يعني ديك la fonctionnalité ديالك مع les autres fonctionnalités. OK, كتقدر ديرهم ب Cucumber. و après كاين stress test كيدار ب JMeter. اشنو هو stress test ب JMeter؟ C'est stress test هو كنشوف غنشرح لكم دابا stress test. مثلا عندي واحد ال fonctionnalité ديالي ب l'anglais هاد ال fonctionnalité هادي ب l'anglais ياك هاد ال fonctionnalité نفرض ان هادوك الناس اللي غادي يحتاجوها يعني اللي يخدموا بها au niveau ديال ال client نفرض انه كاين غير 100 واحد ما كاين حتى مشكل. OK, ولكن نفرض ان هذيك ال fonctionnalité مثلا بحال فيسبوك كيدخليه مثلا مليون ديال البشر متفقين مليون ديال البشر ياك. وبالتالي اش خصك دير بهاد les stress tests؟ خاصك دير واحد simulation يعني دير واحد simulation. OK, هادي simulation ديال هاد stress test يعني غاديك يعني كتلونسي مثلا واحد بحال نقول لك واحد مليون ديال requêtes en même temps. Ça marche. Pour stresser باش نعرف واش داك ال service ديال ديك fonctionnalité ديالي واش غادي تبقى ولا غادي طيح. يعني واش فهمتوا؟ يعني au niveau ال serveur واش غيقدر يقدر يستحمل داك مليون ديال requêtes ولا non. Oui, نقدر stress test pour la performance باش نعرفوا la performance. C'est ça seulement سليمه. Donc كنبغيو نشوفوا واش voilà ال performance يعني واش يقدر. نقدر يسوبورتي شحال الوقت، يعني شحال الوقت كدير لك chaque requête. OK, donc هذا هو ال but ديال stress test. نرجعوا لل Sonar. Alors هنا كاين واحد l'étape الثانية ديال Sonar. Sonar كنديرو على ودي ال qualité ديال الكود، يعني خص داك الكود ديالي يبقى ديما propre، حيت سونار كيعطيك des alertes الا كان الكود ديالك ماشي هو هذاك. OK, كاين des alertes au niveau ديال الكود عادي، وكاين ال partie ديال sécurité. المهم كيعطيك plusieurs parties. نفرض مثلا شي connexion la base de données ما سديتيهاش، يعني faut toujours fermer les connexions la base de données، وبقات ouverte، وفاش غتلونسي une deuxième requête، troisième et cetera، كيحل بزاف ديال les sessions، وفاش كيحل بزاف ديال les sessions كيكونسومي بزاف la RAM. OK, و c'est une faille de sécurité، كيقدر مثلا تكون واحد la faille ديال sécurité الا خليتي ديك les sessions ouvertes. Ça marche? Donc il faut toujours fermer les connexions au niveau de la base de données. Donc كاين quality gate. ال gate هو au niveau ديال ال code source، كان obligé عليك، يعني فاش كديري واحد la PR، يعني باش تميرجي ال code la branche ديالك مع ال branche develop، déjà كاينه واحد ال pipeline. هاد ال pipeline هادي كاينه وحده خاصة غير بال pull request. يعني au niveau ديال هاد سونار، هذا ال quality gate، كنزيد لك انا واحد ال critère، خاص les tests unitaires يكونوا فايتين 80%. يعني الا مشيتي كنت كتبتي لي ال code source وما درتيش فيه la couverture ديال les tests، ما فاتوش هاد 80%، غادي تبلوكا هنا، ما غاديش يدوز. OK, donc غادي، OK, c'est bien. Donc voilà, c'est parmi les critères اللي كنديروهم في l'environnement de travail. Après الا داز كلشي مزيان، كندير واحد ال release. ال release هو داك le résultat ديال داك ال build ديالي. هاد ال build هذا كيروليزي ليا، OK، ريليزي ليا souvent soit jar soit WAR. OK, على حسب، الا كنتو كتخدموا ب Java كاين Spring Boot كيعطيك واحد ال jar. OK, الا كنتو كتخدموا بال J2E classique كيعطيك واحد ال WAR. OK, ça marche. Donc هاد ال release هادي، donc حتى لهنا مزيان، générer le release. Donc واش مزيان حتى لهنا باش نكمل؟ Perfecto, nice، الله يحفظك اخويا عماد. Donc داك ال jar واخا تعاود تشرحو. OK، نشرح لك. On parlait، donc on parlait، خدام معاكم question réponse، ça marche؟ باش نمشيو مزيان. OK, donc فاش كتبيلدي، فاش كتكومبيلي شي على حسب، OK، على حسب عرفتيني اش من langage باش خدامين compilation. OK, فاش كنديرو ديك la compilation، OK، ديال واحد ال code source، على حساب، souvent كيجينيريك واحد ال binaire، نقدر نسميه انا نختصرو في binaire. هذاك ال binaire هو اللي كتفهمو la machine، فهمتي؟ يعني c'est مثلا في ال Java كيجينيري لك فهمتي، واحد ال langage intermédiaire، ال langage intermédiaire، ال byte، ما عرفتش واش وقناش ال byte code ولا، والله نسيت. Donc هذاك ال byte code كيتفهم عند la machine، كتقدر تفهمو. OK، ولكن هو ال release، يعني l'application ديالك، يعني ديك l'application ديالك، هاد ال byte code فين كاينه؟ كاينه في هذا ال binaire هذا. هذا ال binaire كيقدر يكون على حساب، يقدر يكون jar ولا WAR ولا zip، واخا هو zip، المهم zip c'est pour la compression. غالبا كيكون jar. Jar، عرفتي شنو هو ال jar؟ هو هي واحد zip، يعني واحد ال zip ديال دوك ال byte code ديالك، ديال دوك les classes ديالك qui sont bien compilées et cetera. مثلا les applications القدام اللي كانوا تخدموا ب les scripts ديال، شكون نقول لكم، langage القدام اللي كتلونساو في ال Windows، كيكون عندك point exe، exe راه هي واحد ال release. OK، هذاك l'exe فاش كتيليشارجي مثلا Git، مثلا كتيليشارجي اي حاجه، كاين عندك l'extension point exe. Ça marche؟ اسيدي، هذاك ال point exe راه هو c'est ال release ديال ديك l'application. كتشدو انت، كدوبل كليكي عليه وكيتانستالا. C'est bon؟ ما عرفتش باينة دابا ولا لا. Donc exe c'est une extension ديال واحد ال release. Ça marche؟ Donc كاينه point jar، c'est une extension ديال release. OK، كاينه point war، c'est une extension ديال release. C'est bon؟ بانت؟ شكرا، c'est bon. نحطها هنا. Ça marche. شنو كاين؟ Je pense session غادي بارطاجيها، راه الفيديو غادي يكون واقيلا في يوتيوب من بعد، غيطلعوا سي ميلود. OK، مزيان. هنا فاش جينيريت هاد ال release هادي، اش كنديرو؟ الا بقيت في هنا غادي نبقى، راه هادشي كلشي طارئ. هاد ال pipeline فين كاينه؟ كاينه في ال serveur ديال Jenkins. OK، متفقين؟ خاص هاد ال release ديالي يطلع ليا لواحد ال repo. واحد ال repo كنسميوه واحد ال repo ديال les releases، ça marche. هذا ال repo واش كيكون؟ هذا ال repo هذا غالبا كيكون soit Nexus، OK، soit JFrog، هادو اللي معروفين في السوق، OK. اش كيديروا هاد ال releases هادو؟ ال release مثلا فاش قديت واحد ال version الاولى، toujours il faut versionner، OK. عندي مثلا نعطيها واحد tag، OK، كنطاغيها وكنعطيها واحد ال version 1.0.0.1 مثلا. نشوف شنو كتبت، 1.0.0.1 مثلا، OK. يعني فاش يكون واحد ال build جديد وهذا غادي تكون واحد ال version جديدة باش يبقى عندنا l'historique ديال les versions les générées، ça marche. Donc tag جديدة نعتبروا هذه هي هنا باش il faut toujours incrémenter، يعني tag جديده، ça marche، .0 مزيان. Donc هاد les deux versions جداد مشاو. مثلا la première semaine قلنا سيدي غادي نديرو واحد ال fonctionnalité ونطلعوها لل prod، تمشي لل production، مشات لي هادي في هاد ال tag الاول، c'est bon. Après فاش زدنا بعد شهر زدنا واحد ال fonctionnalité جديدة وطاغيتها ب 1.0.2، هاد ال version هادي مشات ليا Nexus، يا c'est المهم نهضر على Nexus واحد شويه. مشى حطيتها في Nexus. En fait Nexus c'est بحال قلتي واحد، نقدر نقول لكم واحد style ديال GitHub ولكن خاص ب les versionnages، خاص ب les snapshots و les releases، OK. Les snapshots كتكون les versions اللي هما ديال develop و les releases هما les versions كيمشيو لل prod. اشنو هو الدور ديال هادي؟ الدور ديال هادي يعني في حاله ما كان شي مشكل في هاد ال version كنقدر ندير واحد ال rollback، نرجع لل version اللي كانت قبل، OK. Donc هذا هو الدور ديال هاد ال versionnage، يعني كنغاردي واحد l'historique ديال اي حاجة طلعت ديال ال prod، يعني اي حاجة مشات لل prod وخدامه مزيان كنغاردي l'historique ديالها، ça marche. Donc هنا هادشي كلشي اللي شفناه راه شفنا غير la partie CI، متفقين؟ La partie CI، c'est bon. عاد كاينه la partie CD، اش نقدر نزيد هنا في التحت؟ واش نقدر نزيد؟ OK مزيان. هادشي كلشي c'est de l'intégration continue، يعني juste كنهضروا على l'intégration، مازال ما هضرناش على CD. CD هو ال déploiement، حيت هاد l'application بيلديتها et cetera et cetera، ولكن مازال ما راهاش في ال serveur. هنا فين كيدخل la partie CD، OK، كيتزادوا d'autres steps، OK، d'autres étapes. نونو هانو ça marche. كاينه d'autres étapes، donc les étapes اخرين هو deploy، فهمتي؟ Deploy اشنو هو deploy؟ Deploy كيدار بزاف، y a des solutions اللي كيديروا déploiement. كاين Ansible وكاين Kubernetes K8s. و après ان شاء الله غير تنسالي غادي بخي تنسالي كري واحد chaîne YouTube وان شاء الله بقى نبارطاجي معكم voilà les connaissances بحال هكا ونحاول voilà نعطيكم ال lien ديال هذا ونقدر ندير des vidéos ان شاء الله نشرح لكم بالدارجة هكا مغربية، نشرح لكم plusieurs solutions، OK، حيت كاين بزاف ما يتقال. Donc نهضروا على déploiement. Déploiement كيكون ب K8s اللي هو Kubernetes اللي كتسمعتوا به، K8s هو Kubernetes، حيت la plupart ديال les solutions وداكشي كاين في يوتيوب كتلقى الهنود شوية دايرينو، donc خصك تفهم داك l'anglais ديالهم، ماشي بحال شي واحد كيهضر معاك الدارجة وكيبسط لك الصراحة. يعني في l'environnement ديال ال travail كيجيب لكم expérience اللي déjà كنا قرينا في l'école و comment l'appliquer في ال domaine ديال ال travail، OK. Donc هنا نهضروا على déploiement، يعني عندي هاد ال release هادي، يعني هاد ال release، هاد ال WAR هذا ولا هاد l'exe هذا كاين عندي في هاد Nexus، c'est bon. خاصني نشدو غادي هادشي يدير déploiement، غادي récupérer، يدير واحد ال pull، واحد بحال style ديال ال pull، بحال style اللي شفنا، OK. يدير واحد ال pull، OK، واحد ال pull غادي récupérer هذيك ال version، هذيك ال release مثلا، هذيك ال release اللي كنا مثلا ال release ديال هادي، هاد ال release هادي، هاد ال version هادي حتى لهنا راه كلشي كدار ب l'automatisation، يعني راه جينكيز اللي خدام، OK، ماشي انت la main، حيت تقدر هاد la partie déploiement تقدر ديرها ب la main، يعني الا ما عندكمش جينكينز ولا هذا، يعني بيلديتي داك ال version، داك ال WAR ديالك مثلا، داك ال JAR ديالك اللي بيلديتي اللي تكومبيلا ليك، غادي تشدوه تحطوه في ال serveur. كنتي خدام في Tomcat راه كاين واحد وقيله واحد ال dossier سميتو ال web app واخيرا كتحطو. كنتي خدام في ال serveur ديال PHP et cetera، كاين واقيلا واحد ال dossier WWW. كتحط فيه كديبلواي عليك. كدي خدام ب صراحه خدم كدي خدام على حساب JBoss, des autres عندهم des répertoires كتحطهم فيه. Donc une fois كتحطوه فيه كتقدر الا كان عندك واحد soit كتحطو en ligne فهمتي soit زعما كتحطو في soit كتحطو في واحد ال serveur كتحطو bien sûr خصك واحد ال hostname ولا l'adresse IP, OK. كتحطو في واحد ال serveur وخاصك غير واحد ال host وخاصك ال port, c'est tout. يعني فاش كيكون عندك جوج داك ال serveur ديالك مكونيكتي لانترنيت راه normalement tu peux accéder حيت في les sociétés اش كيديروا كيكون عندهم واحد ال serveur ديالهم, OK. كيكون عندهم واحد ال serveur نفرض مثلا serveur Tomcat نفرض دابا ال serveur Tomcat حيت les projets Java كيتبازاو على serveur Tomcat. Serveur Tomcat حطوه hébergeاوه عندهم واحد ال serveur en interne. كنهضروا على نفرض مثلا une banque اش كدير OK هنا كاين الانترنت, c'est bon. الانترنت هنا ندير ليه WWW, ça marche. يعني حيت c'est quoi l'internet déjà? C'est juste un réseau entre les autres serveurs, c'est tout. يعني bon, c'est un réseau. Donc اش كدير خاصك هاد ال serveur ديالك يautoriser هاد ال connexion l'internet, ça marche. C'est juste autorisation. يعني خصك تعطي خصك تجيري la partie ديال ال réseau. هنا la partie ديال ال réseau وبالتالي فاش كديبلواي خصك واحد ال host, OK. خصك واحد ال host خصك واحد ال port, ça marche. Donc ديك l'application ديالك كتحطها في واحد ال serveur ديالك اللي عنده واحد ال host وال port و c'est bon. ومن الانترنت كيقدروا تاكسيديو l'application اللي حطينا en interne, ça marche. نرجعوا هنا نرجعوا ل Kubernetes نحاول نشوف واش نقدر نزيد هنا, OK, ça marche. نرجعوا لهنا déploiement CI/CD اش غدير غادي يمشي récupérer ليها من GeneXus يمشي يشد ليها هاد ال version هادي v.0.1 ويحطها ليا في ال serveur, c'est tout, c'est bon, c'est tout. Donc هاد القضيه هادي كتقدر دير soit ب Ansible soit ب Kubernetes, ça marche. Donc Kubernetes, c'est un conteneur, ça marche. Donc Kubernetes واش خدمت بهم ouais. Donc هاد Kubernetes كيتسمى c'est un orchestrateur. اشنو هو كاين orchestrateur? يعني كيجيري ليك كيجيري les conteneurs اللي كيتكرياو حيت هنا كاين واحد الحاجه اخرى كتسمى Docker تتقراو عليها. Donc اللي بغى يمشي بعيد في هذا كاين داك ال Docker مع Kubernetes مع Ansible. Donc هاد ال trois هادو هما اللي كنخدموا بهم في la partie déploiement, ça marche. عماد Spring Boot Tomcat embarqué, oui. Donc le Tomcat embarqué راهم embarqué في ال jar, OK. Au niveau ديال Spring Boot انا كنحاول نشرح زعما نفرض يعني بال version اللي كانت قبل يعني Spring Boot العاديه, ça marche. Donc يعني Spring Boot sans يعني واحد ال WAR نقدر نقول لك يعني داكشي اللي كان في 2006 2005 2000 وهذا يعني الا ما خدمتيش ب Spring Boot كتخدموا J2E باش كنخدموا باقي كاين داكشي ديال les servlets وهذا JSP et cetera. هذوك les JSP et cetera كيعطيك واحد ال jar وخصك تحطهم في واحد ال serveur Tomcat, ça marche. Sinon les versions الاخرانيين دابا اللي خدم Spring Boot, c'est une solution صراحه زوينه كيخدم ب Spring Boot. كتقدر هاد Spring Boot فيه déjà Tomcat embarqué يعني هذا déjà يعني كيعطيك déjà واحد ال release ديال واحد ال jar. الا لونسيتي la commande java tiret jar, le nom ديال ال jar ديالك ديال ال jar كيديماري ليك ال serveur ديالك ال service ديالك, OK. Donc هكا كنديرو. Donc نرجعوا لل CI/CD ديالنا قلنا كاين ال release كاين Nexus كاين ال partie déploiement كيداروا ب des rôles Ansible. Des rôles Ansible اش كيدير هاد ال rôle Ansible? كيشد داك كيريكوبيري ليك هاد ال version وكيحطها لك في ال serveur و c'est bon. و après l'application ديالك كيديماريها كيروستارتي ال serveur ولا كلشي فهمتوا. Donc je pense هضرنا على CI و CD واش كلشي واضح هنا. غادي نخلي واحد 10 minutes ديال les questions réponses ونساليو ان شاء الله. وان شاء الله نعاود ندير لكم session اخرى عاوتاني نهضروا فيها على شحال من حاجه. ضروري ان شاء الله اخي وسام. ان شاء الله. Donc نحلوا الباب ديال les questions. Oui, donc ال Ansible عرفتي اش كيدير ال Ansible? ال Ansible هو اش كيدير حيت تقدر تقول. كتقدر تاتاكي plusieurs serveurs en même temps, OK. نشد هذا نجيبهم هنا باش نعطيو فكره على Ansible. Ansible مثلا عندي، نفرض عندي جوج ديال les serveurs, ça marche. Donc عندي ال serveur الاول، serveur 1، وعندي serveur 2، يعني بغيت deux instances، يعني بغيت l'application ديالي تكون deux instances، و après كيكون واحد load balancer بين الجوج كيجيري هو ال flux, OK. Donc اش كيدير Ansible؟ هيشد هاد ال version V1 يحطها في ال serveur الاول ويشد يحطها في ال serveur الثاني, OK, d'une manière qui est assez simple. يعني ال code source ديالو, c'est trop simple. يعني بحال قلتي هو il facilite les tâches si on va travailler sur trois serveurs, deux serveurs en même temps, ولا 100 serveurs. Ok، كنديروا واحد l'inventaire, inventory، وكتسيبلي فيه les hosts اللي بغيتي وكيحط d'une seule façon، يعني كيحط بدقه واحده, c'est bon. Alors كيفاش نقدروا شي microservice، كيفاش نقدروا نديروا شي microservice؟ شنو الفرق ديال DevOps و DevSecOps؟ OK، نحاول, OK. Alors DevOps و DevSecOps، DevOps. كاين واحد السؤال، بما انك هضرتي على Ansible، شنو هو الفرق بينها وبين K8s؟ OK, donc alors donc عندك Ansible, c'est تقريبا تقول هو scripting، يعني بحال les scripts shell et cetera يشد، ولكن عنده واحد ال solution ديالو كما قلت لك، هو كيشد كيحط directement في هنا، كيحط في هذا، في les serveurs. Alors Kubernetes, c'est un orchestrateur. Orchestrateur يعني كي بحال قلتي déjà هو اللي كيوجد لك، déjà كيجد لك هاد les conteneurs، حيت دابا هاد Tomcat derrière, c'est un conteneur، يعني بحال قلتي واحد ال VM، واحد machine virtuelle، وهذا c'est une machine virtuelle, c'est bon. Donc هذا VM، ولكن كتقدر تجيريهم ب Kubernetes، بحال هو اللي كيتحكم، كيقول انت حباس، انت دوز، انت et cetera, OK. يعني Kubernetes déjà هو عنده واحد ال load balancing حتى هو, OK، واحد ال load balancer, load balancer, OK، هو اللي كيجيري ليك بين سميتو OK و voilà. Donc load balancing, donc هذا هو الدور ديال Kubernetes، كيجيري ليك، كيقدر يحل les ports، يسد les ports، يعني كتجيري به les machines ديالك, c'est bon. Alors OK، نحاول نشوفو les questions. Donc OK، هضرنا هنا هذا، واخا. بالنسبه لل question ديال ال microservices نهضر عليها واحد شويه، واخا هي تحتاج ال session ديالها بوحدها الصراحه. Service load balancer، انت باش نشرح لك، alors كنت هضرت على ال load balancer، حتى هي load balancer, c'est des solutions. AWS عندها load balancer ديالها، Kubernetes عنده ال load balancer ديالو. En fait, c'est des solutions, c'est des services اللي موجودين، suffit juste انك تكونفيغوريهم. DevSecOps، نجاوب على هذه دي. Je pense اخي اسامه تجاوب باقي على اخر سؤال، واذا كانوا بغاو راه نقدروا نديرو، نعاودو نديرو session وحده اخرى هنا ان شاء الله. ان شاء الله. المهم انا نبوستي في LinkedIn كي جاتكم session، ومن بعد اذا كان زعما الناس intéressés راه نديرو session وحده اخرى ان شاء الله. ضروري ان شاء الله. Donc DevSecOps، كاين DevSecOps، sec هي security, OK، ops يعني تقدر تقول هو DevSecOps هو DevOps plus security، يعني خص يكون عنده واحد الفكره ديال security, OK. يعني في ال pipeline ديالك الا جيتي هنا خصك تزيد واحد l'étape ديال ال security. نرجع لل pipeline هنا، بين هنا وهنا كنزيدو واحد l'étape ديال security. Alors هنا كاين واحد l'étape ديال security check, ça marche. هنا bon déjà خاصك واحد ال vault، كاين كنسميو vault، كتحط فيه les passwords et cetera. كاين واحد Checkmarx، واقيلا هاد Checkmarx هكا، فهمتي، واحد plugin ديال security، الا كانت les failles sécurité كتزيدهم. OK، كاين d'autres solutions صراحه. OK، واش جاوبت على question ديال DevSecOps؟ ال microservices نهضروا عليها ان شاء الله من بعد، حيت microservices صراحه l'architecture كامله. ما صراحه اذا كانوا الاسئله متعلقين غير بهادشي اللي تقال ديال CI/CD وال DevOps. D'accord. الا ما كانوش راه بما ان راكم intéressés غنديرو session وحده اخرى ديال déploiement وتكون وحده اخرى ديال ال microservices، ياك اخي اسامه ان شاء الله؟ Oui، ضروري ضروري ان شاء الله. Exactement, oui عماد، Fortify, oui كاين Fortify، غير Fortify هو اللي بي واقيلا كاين Fortify. ايوا صافي. نتمنى استفدتوا معايا. شكرا بزاف اخي اسامه، اخر كلمه. معايا مزيان وكلشي واضح. لا صراحة داك الشيء كان تبارك الله عليك، شكرا بزاف. وان شاء الله ضروري نعاودوا une autre session. شكرا بزاف. شكرا بزاف اخي اسامه، شكرا الناس اللي بقاو من الاول حتى الاخر، شكرا لكم بزاف. ان شاء الله انا نحط التسجيل ديال هاد ال session هادي، وانا نشوف مع اخي اسامة اذا كنتو intéressés غندير واحد ال sondage في LinkedIn، وهكذا ما تعرفوا نكملوا لكم des sessions على ال dev، ومن موراها غنديروا des sessions على الذكاء الاصطناعي. هذا ما كان، شكرا بزاف، السلام عليكم.